ثاني ما عرفتش. تعليق، شاركت في فيلم بابيشا شيرين بوتلا. الله يبارك ما شاء الله. تاع بيه. ايه الله يبارك، ما عندها حاجة. كيفاش عتيقه ما عرفتيهاش؟ والله ما عرفتها. نعم معليش من حقك عتيقه. خاص اسمح لي désolée. تتنك. نعم الصورة الموالية.